اي قل لي على السوداني، على الطحين. يا عمي محمد، السوداني ابن الشيعة. احنا وادم شيعة. وانت كنت ويانا وتعال بالعراق بي. واحنا من اهل العمارة، احنا نريد الطحين. صار بعد شهرين نشتري نص كيس ب 25، الكيس يطلع ب 50، كيلو ب1000. ليش؟ الطحين وين راح؟ انت نشد على الطعام، قل له انت صرت وزير، نشد على الطعام. وين طعام المخازن؟ وين ودوها؟ ونريد الرعايه، انا 170 اخذ، وين عندي عائله؟ والله 170. زودوك، انتهت، صار 400. لا لا، بس حكي، قل له بس حكي، احنا بس حكي ما نريد. اذا حكي سوي فعل، سوي فعل. سويت فعل تثبت بالوزاره، ما سويت نقول لك ميل. مي مي. نقول لك ميل. ترى والله العظيم نجيك اللي احنا الشيعه والمعدان هالعماره نكضك ونميلك. صحيح. عرفت لو لا؟ بارك الله فيك. يلا والسلام عليكم. الطحين وفره، كل شهر الطحين ينزل.